السلام عليكم. أهلا بيكم في الجزء الثاني من المحاضرة الثانية في سلسلة البايوانفورماتكس من مركز الخوارزمي. معاكم محمد محمود من قسم البايوانفورماتكس في كلية حاسبات ومعلومات جامعة عين شمس. في الجزء ده هنتكلم عن Introduction to Next Generation Sequencing Data Analysis. إيه اللي هنتكلم عليه في المحاضرة دي؟ هنتكلم عن إيه اللي هيحصل بعد ما نطلع نتائج من السيكونسر بطريقة جديدة اللي هي Next Generation Sequencing. زي ما اتكلمنا في الجزء الأول على النكست جنريشن سيكونسنج كتكنولوجي، ايه اللي بيحصل بعد ما بنعمل سيكونسنج على الجينوم او السيكونس اللي احنا عايزين نقراها. بعد ما قريناها وطلعت هنعمل عليها ايه؟ هنعمل عليها الجزء اللي هو هنتكلم عنه في المحاضره دي، اللي هو جزء الداتا اناليسيس. طيب احنا السايكل باختصار، احنا عندنا تكنولوجي جديده اسرع، دخلنا عليها حطينا فيها السيكونسز اللي احنا عايزين نقراها، بعد كده هي بتقراها وبتطلع لنا ايه؟ السيكونسز في شكل احنا نقدر نقراه على الكمبيوتر. طيب الشكل ده بيبقى ليه فورمات زي التكست فايل كده، بس ليه فورمات بدل دوت تكست اسمه دوت فاست كيو، هنتكلم عليه تحت شويه. فاحنا طبعا زي ما شفت في الجزء الاول عندنا كذا تكنولوجي، كل واحده منهم شغاله بالنكست جنريشن سيكونسنج ميثود، بس كل واحده ليها الطريقه بتاعتها وكل واحده ليها مزاياها وعيوبها. فاحنا زي ما اتكلمنا عندنا جينوم عايزين نقراه، عايزين نعرف هو بيتكون من ايه، كدي ان ايه او ار ان ايه او اي شكل من السيكونس اللي احنا عايزين نقراه. فبنحط الجينوم بتاعنا على تكنولوجي معينه نستخدمها نعمل بيها سيكونسنج، هتطلع لنا ايه؟ الجينوم ده بس متقطع حتت. الحتت دي كل حته فيهم اسمها ريد. الريد دي بتبقى حته من الجينوم سيكونس كده، فالريد دي بنقراها وبنتفرج عليها وبنقعد نعمل عليها شويه داتا اناليسيس كده عشان نرجعها تاني لأصلها اللي هو إيه؟ الجينوم اللي إحنا بدأنا بيه. طيب العملية دي بتتم إزاي؟ إحنا عندنا common work flow الناس بتشتغل عليه. الورك فلو ده ده common. يعني إيه common؟ يعني أغلب الناس بتبدأ بالشكل ده، وبعد كده في حتت الناس بتشتغل فيها بطريقتها. فدايما عشان أعمل sequencing بالnext generation بيبقى دايما ببدأ experimental design. experimental design يعني عندي تجربة experiment عايز أعملها، فبالتالي بيبقى عندي فيها الداتا او السامبلز بتاعتي، بعمل عليها بروسيسنج عشان خاطر اقدر اجهزها ان انا اعمل لها سيكونسنج. فبعد كده بعمل لها سيكونسنج باستخدام تكنولوجي من التكنولوجيز اللي احنا شفناها قبل كده. بعد ما بعمل سيكونسنج بيطلع منها الرو ريدز اللي هي ايه؟ اللي هي قطع السيكونسز الصغننه اللي لو ركبتهم جنب بعض هيرجعوا لي تاني الايه؟ الجينوم الكبير اللي انا كنت عامله سيكونس. بعد ما بعمل الرو ريدز بطلع الرو ريدز دي، بعمل عليها عملية اسمها quality assessment أو quality control. دي بتبقى pre process بتتعمل على الريدز عشان خاطر أتأكد من الكواليتي بتاعت الريدز اللي أنا هشتغل عليها قبل ما أشتغل، عشان لو حصل أي مشكلة في عملية القراية بتاعت الريدز أقدر أشوفها في الجزء ده. بعد البري بروسيسنج والجزء ده بيطلع عندي كذا برانش، كذا تكنيك أو كذا بروتوكول ممكن أمشي فيه على حسب أنا عايز أعمل إيه. انا كنت عايز اعمل تشيب سيك، ولا كنت عايز اعمل دي ان اي سيك، ولا ار ان اي سيك، ولا ايه اللي انا كنت عايز اعمله بالسيكونسز اللي معايا دي. فدلوقتي احنا هنتكلم لغايه الكواليتي كنترول بارت. فاحنا دلوقتي في مرحله الايه؟ السيكونس بري بروسيسنج. هنعمل ايه في السيكونس بري بروسيسنج؟ احنا اتكلمنا فوق ان الفورمات اللي احنا شغالين عليه في النكست جنريشن سيكونسنج اسمه فاست كيو. يعني ايه فاست كيو؟ ده الفورمات اللي بيطلع لي من السيكونسر لما يعمل عملية قراية للسيكونس بتاعي، فبيطلعها لي زي تكست فايل كده، بس الاكستنشن بتاعها دوت فاست كيو.
طيب ايه الفاست كيو ده؟ كان في اكستنشن قبل الفاست كيو عشان نقدر نفهمه بشكل احسن، اسمه فاستا. الفاستا ده كان فورمات تاني، ده كنا بنخزن فيه سيكونسز لما كنا بنحب نخزن سيكونس عشان نعمل لها الاينمنت، او نقدر نفتحها ونقراها عشان نستخدمها في اي حاجه، فكان اسمه فاستا. الفاستا ده عباره عن ايه؟ كل مربع اسود هنا هو ملف، الاكستنشن بتاعه فاستا. وكان في كذا اكستنشنز عاده لنفس النوع من الداتا اللي مكتوبه جوه الهيك سيكونس يعني. كان ممكن يبقى اسمه دوت فاستا، ممكن يبقى اسمه دوت اف اي، اف ان اي، ليه كذا اكستنشن، بس هم كلهم بيتكتب فيهم بالطريقه دي، ان انا عندي اول سطر دايما في الفايل بتاعي، ده بيبقى بنسميه الهيدر فايل، الهيدر لاين، سوري. الهيدر لاين ده بيبقى فيه انفورميشن عن السيكونس اللي انا هكتبها في بقيه اللاينز، يعني من اول تاني لاين للاخر كل دي سيكونس واحده. طيب السيكونس دي اسمها ايه الاكسيشن نمبر بتاعها، ايه الاي دي بتاعها، كل ده بيبقى مكتوب في الهيدر لاين. يعني ده كده هيدر لاين، ده بيقول ان دي جيناتيك ايدنتيفاير، ده الاي دي بتاع السيكونس في الان سي بي اي، وده الرقم بتاع الاي دي. وبعد كده الجين بانك، وده الرقم بتاعها كاكسيشن نمبر، وده اسم السيتوكروم بي اليفاس ماكسيماس ماكسيماس، ده اسم الايه، اسم اليفاس ماكسيماس ماكسيماس، ده اسم الاورجانيزم اللي كانت جايه منه السيكونس دي. والسيتوكروم بي ده اسم البروتين او الجين اللي جايه منه السيكونس دي. طيب هو انا لازم اكتب المعلومات دي كلها؟ لا، انا ممكن زي الاكزامبل اللي تحت ده كده في الهيدر لاين بس اكتب اسمه، او اكتب اي حاجه، او ما اكتبش، لان هو في الاخر هيدر لاين بيشرح لي بس السيكونس بتاعتي فيها ايه لو انا حابب اعرف معلومات عنها. وبعد كده بكتب السيكونس بتاعتي في بقيه اللاينز عادي خالص. ده كان الطريقه اللي بعمل بيها ستورج للسيكونس بتاعتي. طيب احنا دلوقتي عايزين ان احنا بعد ما نقرا الجينوم هنحطه في الشكل ده كده، فاست فورمات. طب هو بيرجع لي متقطع. طب التقطيعات اللي بترجع لي في ايه؟ في فورمات شبه الفاستا كده بس اسمه فاست كيو. الفاست كيو فورمات بيبقى تكست فايل كده برضو. آه، بيبقى عبارة عن ايه؟ بيبقى عبارة عن 4 لاينز متكررين، يعني اول 4 لاين دول بيمثلوا 1 ريد، حتة واحدة من الحتت اللي راجعه لي في السيكونسنج. طيب ايه الاربعه لاينز اللي موجودين في الفاست كيو ده؟ اول لاين بيبدا بعلامه الات، بيعبر عن السيكونس اي دي. السيكونس اي دي يعني ايه؟ يعني كل ريد او كل حته لازم يبقى ليها اي دي عشان اعرف هي كانت جايه لي منين. طيب بس كده سيكونس اي دي بس؟ لا، السيكونس اي دي والماشين اي دي. يعني ايه الماشين اي دي؟ يعني انهي نوع من التكنولوجي اللي استخدمت عشان ترجع لي السيكونسز دي بالشكل ده كده. طيب ده اول لاين. تاني لاين بيتكلم عن ايه؟ عن السيكونس. تاني لاين ده فيه الريد بتاعتي، الحته من الحتت الكتير قوي اللي هتبقى راجعه لي من السيكونس، فدي حته منهم بالطول ده كده، بطول اللاين ده كله. طيب بعد كده ايه اللي بعديه؟ تالت لاين بيبدا بعلامه البلس. علامه البلس دي عامله زي الفاست ايه كده، اللي هو اول لاين، اللي هو زي هيدر لاين كده. فعلامه البلس دي بكتب جنبيها اي كومنت او اي حاجه عايز حد محدش خد باله منها، او اي كومنت عايز اقوله عن الريد دي لو كانت بايظه او فيها اي حاجه. فبكتب الايه، فبكتب الكومنت بتاعي ده، بكتبه في جنب البلس. طيب رابع لاين بتكلم عن الكواليتي. يعني ايه كواليتي؟ هنتكلم عن الكواليتي دي كمان كام سلايد اللي جايين على طول. طيب باختصار هي الكواليتي بتاعت كل بيز من البيزز اللي موجوده في الريد دي. بيز يعني الحرف ده اسمه بيز، كل حرف اسمه بيز. قد ايه الماشين قدرت تقرا الحرف ده، وقد ايه هو الحرف ده. يعني انا عندي الدي ان ايه عباره عن اي تي سي جي.
طيب الماشين قرت ان اول حرف تي. طيب ايه نسبة الايرور انها تي؟ ليه ما تبقاش ايه؟ ليه ما تبقاش سي؟ لان دايما اي ماشين بتشتغل على اي بروسيس بيبقى فيها نسبة ايرور. فنسبة الايرور دي، او من الاخر الكواليتي انها تي، نسبة الكواليتي بتاعت البيز الاولانية انها تبقى تي، بتبقى بالحروف دي. وهنشوف ازاي دلوقتي نقرا الحروف دي. طيب فانا عندي اكزامبل اهو. عندي اول لاين في السيكونس اي دي بتاعتي، تاني لاين في الريد بتاعتي، تالت لاين فيه كومنت. هنا مفيش كومنت، عادي خالص. رابع لاين فيه الكواليتي. طيب احنا اتفقنا الكواليتي دي بتعبر عن نسبة ان الحرف ده محطوط في المكان ده صح. طيب الكواليتي دي بتتحسب ازاي؟ ليها حاجة اسمها فريد سكور. ليها حاجة اسمها فريد سكور. الفريد سكور ده بيبقى رقم. الرقم ده بيتحول لحرف. ليه؟ لان انا عندي الارقام بتبقى ميات. يعني ممكن مثلا الاقي رقم من 0 لغايه 100. طيب 100 دي لو جيت اكتب لكل حرف السكور بتاعه 100 مثلا، واللي جنبه 100 واللي بعده 100، فانا لقيت ان انا الحروف كلها ممكن لو هم 10 حروف، السطور اللي هتشيل السكور بتاعت ال10 حروف هتبقى 10 في 3، لان كل حرف السكور بتاعه مثلا لو 100 يعني واخد مكان 3 حروف. 1 0 0. ف10 في 3 يعني 30. يعني قصاد كل 10 حروف هيتكتب 30 حرف قصادهم عشان يريبريزنت السكور. فالمشكلة دي هتاخد سبيس، لان احنا طبعا بنتكلم على الجينوم. الجينوم ده بيبقى بالجيجا بايتس. فطبعا لو هخزن ملف بالجيجا بايتس واحط قدامه 3 اضعافه السكور، فكده السبيس هتكبر قوي. فكان ايه الحل؟ الحل ان انا احول الارقام دي لحروف. فبحول الارقام دي لحروف ازاي؟ الحروف اللي تحت دي كلها كل حرف عبارة عن رقم. ازاي؟ من الجدول ده كده. الجدول ده بيقول لي كل حرف اللي هي مكتوبة بالأحمر دي. فاحنا الحروف اللي احنا نقدر نفهمها من أول السبيس هنا. السبيس اللي أنا بدوس عليه في الكيبورد ده حرف. وعلامة التعجب دي ده حرف. وعلامة الدبل كوتيشن ده حرف. طيب كل حرف من دول ايه الرقم بتاعه؟ علامة التعجب الرقم بتاعها 33، وعلامة الدبل كوتيشن الرقم بتاعها 34، وهكذا. يعني إذا كل حرف بيمثل رقم في الجدول ده. الجدول ده اسمه الاسكي كود ريبريزنتيشن. يعني الاسكي كود ده رقم في الكمبيوتر بيقدر يعرف منه الحرف اللي أنا دوست عليه. طيب ده معناها لو طلعت فوق كده ولقيت إن علامة التعجب دي بتاعت حرف الجي، ده معناها إن السكور بتاعها 33. معناها إن السكور بتاعها 33. بس بنعمل عليها عملية بسيطة شوية عشان نقدر نجيب السكور بالظبط. ازاي؟ ان انا عندي الفريد سكور لكل تكنولوجي. كل تكنولوجي ليها رقم معين بتبدأ من عنده. فمثلا السانجر او الالومينا الفريد سكور بتاعهم بيبقى مجموع عليه 33. يبقى مجموع عليه 33. فمعناها ان علامة التعجب دي السكور بتاعها 33. يعني هي في الاصل 33 ناقص ال 33 اللي كانوا مجموعين في الاول اللي هم بتوع الفريد سكور. يبقى اذا السكور النهائي بتاع الحرف اللي هو ده جي ده بزيرو. طيب والسنجل كوتيشن دي السكور بتاعها ايه؟ السنجل كوتيشن هنا السكور اهي. السكور بتاعها 39. 39 ناقص 33 6. يعني معناها ان السكور بتاع اول حرف ده ب6، وهكذا. طيب لو جيت هنا في اخر حرف اللي هو التي السكور بتاعه 5، بس 5 ده مش الرقم، ده 5 حرف. فهاجي هنا
ادور على رقم 5 في الحروف، هلاقي ان رقم 5 في الحروف بيساوي 53 بالارقام. 53 ناقص 33، يبقى كده السكور بتاعي كام؟ 50 ناقص 30 20، يبقى كده ايه؟ يساوي 20. طيب يعني السكور بتاع حرف التي ده كده 20. يبقى انا لو مشيت بالشكل ده كده هقدر اعرف السكور بتاع كل حرف. طيب ايه الارقام بقى اللي انا كنت قاعد بقولها دي 0 و20؟ دول اسمهم فريد سكور. اسمه فريد سكور. دي ميثود بحسب بيها نسبة الايرور عند كل بيز. طيب احنا قلنا الكلام ده. طيب الارقام دي كل ما تبقى ايه كل ما يبقى احسن. كل ما الفريد سكور كواليتي، كل ما الكواليتي سكور بتزيد كل ما الكواليتي تبقى احسن. كل ما السكور يزيد كل ما الكواليتي تبقى احسن. يعني لو لقيت ان في حرف السكور بتاعته 10، دي معناها ان في نسبة accuracy 90%، يعني نسبة الايرور 10%. طبعا كل ما بتزيد مثلا ال 50 نسبة الاكيورسي بتاعتها 99 و999 من 1000، يعني معناها نسبة الايرور 1 من 1000. طبعا ده كده كويس. هل ممكن ان انا الاقي نسبة الايرور 100%؟ نسبة الايرور بصفر يعني اكيورسي 100%؟ لا صعب، لان طبعا دايما الماشين بتبقى لازم يبقى فيها نسبة ايرور. طيب الفريد سكور بيتحسب ازاي اصلا؟ ال10 دي بتتحسب ازاي؟ ان احنا بيبقى عندنا نسبة ايرور بتجيلي زي ما قلنا كده مثلا 90%، يعني 1 لكل 10. يعني ممكن يحصل عندي 1 ايرور لكل 10 بيزز. طيب فانا بيبقى عندي البروبابيلتي بيجيلي نسبة الايرور بي. مثلا ممكن نسبة الايرور تبقى 0.01 0.01، يعني 1 من 100 ايرور. فهتديني المفروض ايه؟ الفريد سكور بتاعتها لوج ال 0.01 في 10 اللي هي 1 من 100 يعني. المفروض ان لوج ال 0.01 بتديني سالب 20، سالب 2 سوري، لأنها 1 على 100. 1 على 100 لللوج بتبقى بسالب 2، في سالب 10 بيبقى ب20. عشان ما نتكلمش في الماس كتير، فاحنا في الآخر ما يهمناش الكلام ده كله، يهمنا إن أنا الفريد سكور بتاعي كل ما عالي كل ما كان أحسن، كل ما الكواليتي بتاعي الحرف في الريد كانت أحسن. طيب فده اكزامبل اللي احنا كنا لسه قايلينه. هنسكيب. نيجي بقى بعد الفريد سكور والفاست كيو اللي احنا فتحناه المفروض وقريناه كده. طيب بعد كده بعد ما انا خلاص عرفت الفايل بتتسيف بعد السيكونسنج ازاي، هبدا اعمل زي ما قلنا في الورك فلو الكواليتي كنترول. طيب عشان اعمل كواليتي كنترول لازم اعرف يعني ايه كواليتي. عرفنا ان الكواليتي بتتقاس بالفريد سكور. طيب اعمل كواليتي اسسمنت ازاي بقى؟ هو الكواليتي اسسمنت على الريد بتتعمل ازاي؟ بان انا بعمل بقص وبشيل شويه الريدز اللي فيهم ايرور عالي. الايرور ده ممكن يجي منين؟ من عمليه السلكشن بتاعه الريدز. انا بعمل سلكشن للريدز اللي ممكن تكون اتقرت بشكل غلط. هشيل الريدز اللي الكواليتي بتاعتها اللي هو مجموع الارقام او السكور بتاع كل حرف في الريد الواحده. مجموع السكور بتاع كل حرف في الريد الواحده هيديني رقم. الرقم ده انا ببقى مدي لنفسي رقم عالي عشان خاطر كل الريدز اللي تعدي الرقم ده هاخدها، الريدز اللي ما تعديش الرقم ده مش هاخدها. فدي عمليه اسمها تريمينج، او عمليه اسمها ممكن اعمل عمليه تانية كوركشن. كوركشن بعمل بيها ايه؟ لو انا لقيت في بيزز نسبه او السكور بتاعها قليل قوي، ممكن انا اخمن هي كان ممكن تبقى ايه وابدلها بالحروف دي. فبالتالي يبقى انا كده ايه؟ عليت نسبه الاكيورسي في الاماكن اللي كان فيها ايرور عالي. فانا كده قللت الايرور في الاماكن دي بان انا عملت بريدكشن او تخيل الحروف اللي كان ممكن تبقى في المكان ده. طبعا الكلام ده بيبقى
مش مش accurate يعني انا ممكن اخمن حرف هنا كان كذا لو انا عارف ان او شفت sequences بالشكل ده قبل كده. طيب فبرضه الورك فلو بتاع الكواليتي اسسمنت بيبقى ازاي؟ يعني الدنيا بتمشي فيها ازاي كومن يعني؟ بدخل الريدز بتاعتي اللي انا خدتها من السيكونسر، وبعد كده بعمل حاجه اسمها ادابتر ريموفل. ايه الادابتر ريموفل ده؟ كل ريد كل ريد سيكونس، حته سيكونس كده بتبقى موجوده، بيبقى متركب في اخرها حوالي من 10 ل 20 حرف زياده من اول اند، و10 ل 20 حرف زياده من تاني اند. انا عندي الدي ان ايه بيبقى من 5 داش، بيبدا قرايته من 5 داش ل 3 داش. فانا عندي من ناحيه ال 5 داش في 20 حرف زياده محطوطين، آه، اللي بيحطوهم التكنولوجي اللي بتعمل السيكونسنج، بتبقى محطوطين ومعروفين ايه هم ال 20 حرف دول، عشان خاطر لما اجي احط البرايمر اللي هيبدا عمليه قرايه الريد، البرايمر ده يعرف هيقف فين بالظبط، لان انا عارف انا عامله على شكل الادابتور اللي هيتحط على السيكونس. فبالتالي خلاص بعد عمليه القرايه الادابتور ده اصبح ملوش لازمه، فانا محتاج اشيله عشان ما يبوظليش الريدز بتاعتي. فانا اول حاجه بعملها ان انا بشيل الادابتور اللي هي حته السيكونس والزيادات اللي في الاول وفي الاخر. وبعد كده بعد ما بشيلها ببدا اعمل تريمنج. تريمنج يعني قص، يعني هشيل شويه ايه، هشيل شويه الريدز اللي السكور بتاعها ان توتال ما عداش سكور معين انا حاطه. طيب وبعد ما بعمل كده هنشوف اكزامبل طبعا هو كل اللي انا بقوله دلوقتي. بعد ما عملت شلت الريدز اللي هي السكور بتاعها قليله، هعمل ايه بعد كده؟ هكمل الاناليسيس بتاعي في الورك فلو الكبير اللي احنا شفناه فوق. طبعا عشان اكمل انا لازم اشوف نتيجه الكواليتي كنترول او الاسسمنت اللي انا عملته، فبشوف نتيجته في حاجه اسمها بلوتس. بلوتس دي اللي هي ايه؟ الجرافس او الاشكال اللي بتوريني مدى التغير اللي حصل على الريدز بتاعتي بعد ما عملت عليها الكواليتي، عشان اقول هل ينفع اكمل الاكسبيرمنت بتاعتي ولا اقف كده كده ما ينفعش، مثلا الريدز دي كلها بايظه. طيب ايه بقى تاني ممكن يبقى غلط في الريدز بتاعتي عشان اعمل عليها كواليتي؟ زي ما اتفقنا اشهر حاجه خالص البيز كولينج ايرورز. ايه البيز كولينج ايرورز دي؟ اللي هي ان الماشين ما تشوفش الحرف كويس، تلاقيه شبه حرف تاني فتقوم حاطه، تقوم قارياه حرف وهو في الاساس حرف تاني. ومن هنا جت ان احنا بنحط سكور، ايرور سكور لكل حرف. طيب ايه تاني؟ حروف ما اتقرتش اصلا، فدي برضو ايرورز. طيب الحروف اللي ما اتقرتش اصلا، اعرف منين ان في حرف ما اتقراش؟ بصوا كان في اكزامبل هنا كده، المفروض ان عندي A T C G. طيب ايه الانات دي؟ الان دي هي حروف الماشين ما عرفتش هي ايه، فحطت مكانها ان، فدي معناها ان الحروف دي ما اتقرتش اساسا. فده اللي احنا كنا لسه بنقول عليه الانكولد فيزز. طيب تالت حاجه الجي سي بايس. جي سي بايس يعني ايه؟ المفروض ان الدي ان ايه بتاعنا الجي والسي فيه اكتر من الاي والسي. طيب ممكن يحصل ان الجي والسي يبقوا اكتر بكتير لدرجه ان هم يبوظوا الريدز بتوعي، الاقيهم كلها جي وسي. ف... فيبقى كده الريد بتاعتي دي ممكن تتلخبط مع ريد تانية شبهها في مكان تاني، فما اقدرش اميز مكانها الحقيقي. طيب الهومو بوليمرز واللو كواليتي بيزز، كل الحاجات دي والدبليكيتس الكونتامينيشن، هنشوف كل الكلام ده تحت. كل دي ايرورز ممكن تاثر لي على الريد بتاعتي، ان انا في عمليه البي سي ار ما يحصلش يحصل دبليكيتس كتير اكتر من العادي، او ما يحصلش دبليكيتس خالص في ريدز معينه، او يحصل كونتامينيشن على الريدز بتاعتي وانا بحطها في الماشين.
او يجي لي في الريدز اللي ترجع لي دي ان ايه بتاع النيوكليير دي ان ايه، وممكن يجي لي اورجانيلر ريدز بدل الدي ان ايه. يعني ايه؟ يجي لي سيكونسز من الاورجانيلز مش من النيوكليوس، مع ان انا عايز السيكونسز بتاعت الجينوم. فالايرورز دي كلها الكواليتي كنترول بتقدر تهندلها. طيب لو طبقنا الكواليتي كنترول، طبعا الكواليتي كنترول ده ليه تولز بتعمله. السيت اوف تولز دي هنعرفها بعد شويه، بس هم كل التولز دي لازم هتطلع لي الريزلت اللي احنا شايفينها دي، البلوتس اللي احنا كنا اتكلمنا عليها في الورك فلو. ايه البلوتس دي؟ في عندي اول بلوت منهم، طبعا دي نتيجه الريدز قبل ما بعمل عليها كواليتي، بيطلع نفس البلوت دي بعد ما بطبق عليها الكواليتي كنترول او اسسمنت، وبقارنهم ببعض. فانا عندي اول بلوت هنا الكونتامينيشن سكرين. دي بتعمل ايه؟ دي بتقول لي هل في كونتامينيشن في السيكونس اللي عندي ولا لا. طيب اللي اللي بعدها اللي بعدها دي، ده بلوت بيقول لي الكواليتي بتاعه الريد عند كل بيز. يعني ايه؟ يعني كل كولوم هنا، كل عمود هنا بيريبريزنت بيز. فمثلا هنا اول بيز، تاني بيز، تالت بيز، لغايه اطول ريد في السيكونس كلها، لغايه اخر بيز في كل ريد. والارتفاع هنا الواي اكسس ده بيقول لي الكواليتي. فيبقى انا كده عند كل كولوم هعرف انا واقف كده عند، هنا كده عند اول بيز، اول حرف يعني، والكواليتي بتاعته كام. هنا الكواليتي بتاعته من حوالي من 28 ل 30 وهكذا. فانا كده من بعيد اقدر ابقى شايف الريدز بتاعتي كلها الكواليتي بتاعتها محصوره فين. فطبعا الريجن الخضراء دي معناها ان الكواليتي في الحته دي كويسه، الصفراء يعني شويه، الحمراء يبقى الكواليتي في الحته دي مش كويسه خالص. طيب فطبعا واضح ان الريدز في الاكزامبل ده كده الكواليتي بتاعتها عاليه. طب ايه البلوت اللي بعده؟ البلوت اللي بعده بيقول لي الكونتنت بتاعت البيزز. يعني ايه؟ يعني كل بيز بالنسبه للريدز كلها اللي انا قريتها شايله ايه؟ يا ايه يا تي يا سي يا جي. هم دول الاربع حروف. عشان كده انا عندي هنا اربع خطوط: اخضر، احمر، ازرق، اسود، كل واحده من دي بحرف. فهنا بيقول لي نسبه الاربع حروف عند كل بوزيشن، عند كل يعني في مكان الحرف الاولاني. مثلا احنا السيكونسر طلع لي مليون ريد، مليون سيكونس صغننين. في المليون سيكونس دول عند اول حرف كام في المية منهم كانوا ايه، وكام في المية منهم كانوا سي، وكام في المية منهم كانوا جي، وكام في المية منهم كانوا سي، وهكذا في بقية الأماكن، في بقية أماكن الحروف، تاني حرف، تالت حرف، وهكذا. كام في المية كان ايه، كام في المية كان سي، كام في المية كان سي، كام في المية كان جي. البلوت الرابع بيقول لي الدبليكيشن اللي هي بتحصل بعد عملية البي سي ار، السيكونس دبليكيشن. الريدز اللي رجعت لي هل فيها دبليكيشنز، يعني سيميلر ريدز كتير قوي. لان طبعا لو رجع لي ريد فيها دبليكيشنز عاليه. دبليكيشن يعني ايه؟ يعني سيكونس، حته سيكونس ولقيت زيها حته سيكونس تاني. طب لقيت زيها كام سيكونس بقى؟ هي دي الدبليكيشن. كل ما الدبليكيشنز كان عالي كل ما كان وحش. ليه؟ لان انا لو عندي سيكونس ولقيت ريد تانية او حته تانية زيها مش هتفيدني في حاجه. يبقى انا كده الاناليسيس بتاعي اللي هيتم على الفايل ده هيبقى في حاجات كتيره بتتعمل على الفاضي. يعني انا خدت قرار بالنسبه لسيكونس صغيره انها هتبقى في حته معينه، جيت لقيت سيكونس ثانيه زي سيكونس انا لسه قاريها بالظبط، همشي واعمل لها داتا اناليسيس، وفي الاخر انا عارف ان هي هتروح في نفس الحته اللي كانت زيها راح فيها.
ففي الاخر البلوت ده هيوريني لو الدبليكيشنز بتاعت السيكونسز عاليه، يعني الخط الاحمر ده كان فوق كده، يعني الدبليكيشن عالي، كل ده انديكيتور ان الريدز كده مش حلوه، اتكررت كتير، هتديني بروسيسنج تايم عالي. طيب البلوت اللي بعده اللي اسمه بير سيكونس كواليتي. يعني ايه بير سيكونس كواليتي؟ يعني هنا بقى اللي على الاكس اكسس، اللي على الاكس اكسس ده آه الكواليتي. فالكواليتي عادة بتبقى من صفر لغاية 40 أو لغاية 50. طيب واللي على الواي اكسس ده عدد السيكونسز أو عدد الريدز أو عدد الحتت الصغننين اللي راجعين. فهو طبعا بيبقى عدد الريدز بتبقى كتير قوي، بالملايين أو بالمليارات. فهنا لو نلاحظ اللاين الأحمر ده كده بيقول لي إيه؟ إن مثلا عدد السيكونسز، لو فرضنا إن الرقم ده مثلا 100,000، فنقول مثلا إن 100,000 سيكونس الكواليتي بتاعتهم كانت 20. نيجي شوية عند هنا كده الحتة العالية دي 38. 38 دي عدد السيكونسز بتاعتها مثلا مليار. فيعني معناها إن مليار سيكونس من الريدز اللي جايه لي السكور بتاعها 38. يبقى كده ايه؟ البلوت ده كويس، لان بيقول لي البلوت ده بيقول لي ان نسبه كبيره قوي من الريد الكواليتي بتاعها اكبر من 30، اكبر من رقم كبير حلو يعني، الكواليتي بتاعته كده كويس. طيب نيجي بعد كده سيكونس لينث ديستريبيوشن. يعني ايه سيكونس لينث ديستريبيوشن؟ يعني المفروض ان السيكونسز اللي ترجع لي او الريدز الحتت الصغيره اللي ترجع لي من السيكونسز ما تبقاش اطوالها كتير مختلف، لا، المفروض انا عارف انا بقرا كام بيز، فالمفروض ان اللي يرجع لي ما يبقاش فيه تنوع كبير في اطوال الفراجمنت الصغيره دي. هو ممكن يبقى مثلا 3 اطوال مختلفين، 4، مش اكتر من كده، او طول واحد بس، يعني كل ما كان السيكونس طولها واحد ثابت يعني كل ما كان احسن. طيب البلوت اللي بعده اسمه pair based in content. طبعا من اسمه هو عايز يعرف، فاكرين الحروف اللي احنا قلنا عليها اللي هو الماشين ما قدرتش تقراها فبتحط مكانها ان. فانا عايز اعرف فين في الريدز بتاعتي في حروف ان، يعني في حروف مش معروفه. فطبعا البلوت ده حلو، لان طبعا اللاين الاحمر تحت خالص، فده معناه ان بطول السيكونسز كلها مفيش انات كبير، فده كده كويس. لو اللاين اللي تحت الاحمر ده طلع فوق شويه يبقى كده في ريدز مش حلوه. طيب البلوت اللي بعده الجي سي كونتنت. احنا اتفقنا ان الجي سي بتبقى نسبتها اكبر شويه من الاي تي. طيب فالبلوت ده بيوضح لي نسبه الجي سي بالنسبه للاي تي عند كل بيز، عند كل حرف في السيكونس. البلوت اللي بعده هنا كان بير بيز، يعني هنا كان عند كل حرف، يعني في الحرف الاولاني في الريد الصغيره نسبه الجي سي كانت قد ايه، في الحرف الثاني في نفس السيكونس، في الحرف الثاني في كل سيكونسز نسبتهم قد كده، في الحرف الثالث في كل سيكونسز، وهكذا. في البلوت الاخير ده لا، نفس الجي سي كونتنت بس ايه، بير سيكونس بقى، السيكونس كلها. يعني بقى عندي هنا على الاكس اكسس ال 100%، وعندي هنا على الواي اكسس عدد السيكونسز، يعني عدد السيكونسز والجي سي بيرسنت بتاعها قد ايه. طيب كل البلوتس دي بتخليني اتفرج على الريدز بتاعتي اللي رجعت من السيكونسر بشكل احكم عليه، ابقى شايف الريدز بتاعتي من كل حته بحيث اقدر احكم على هل الريدز بتاعتي دي كويسه اكمل ولا مش كويسه. فاحنا زي ما احنا شفنا كده احنا حكمنا عليها من ناحيه ايه، من ناحيه هي فيها ايه وايه الاطوال بتاعتها وتكرروا كام مره والدوبليكيشن وفيها ان فين، كده احنا شفناها من كل حته.
عايز اعمل عليها بروسيس لو طلعت وحشه. ففور اكزامبل هنا البلوت اللي راجع لي ده اللي هو شبه اللي احنا شفناه في السلايد اللي قبلها اللي هو بير بيز سيكونس كواليتي. هنا الكواليتي زي ما قلنا كلها في الريجن الخضراء، فعشان كده كانت الكواليتي بتاعت الريد هنا حلوه. انما هنا الكواليتي بتاعت الريد دي مش حلوه خالص. عرفت منين؟ لان الريدز اهو الاصفر ده كده نازل عند الجزء الاحمر الريجن الحمراء، فده معناه ان الريد معظمها مش حلو. حتى الريجن دي كده بور كواليتي، اللي في النص يعني اللي فوق الاخضر ده فيري جود. طيب البلوت ده احنا اتفقنا ان الاكس اكسس بتاعه بيريبريزنت كل حرف. يعني ده الحرف الاولاني فيه ايه، الحرف الثاني فيه ايه، مكان الحرف الثالث فيه ايه، مكان الحرف الرابع فيه ايه. والواي اكسس بتاعتي فيها السكور. فيبقى انا هنا بشوف البوزيشن او المكان الثالث السكور بتاعه كام. طيب ايه العواميد الصفراء دي بقى والخطوط السوداء دي؟ الاصفر ده بيقول لي السيكونس من 25% ل 75% من الريدز كلها عند اول حرف السكور بتاعها من فين لفين. فهنا ثلاث هنا من 25% ل 75%. يعني ممكن نقول نص او تلتين الريدز بتاعتي عند اول حرف بدايتها ونهايتها فين في ال في الكواليتي بتاعتي. فهنا انا عندي اول حرف بدايه الكواليتي بتاعته من 34 ونهايته عند 38. فاذا اول حرف الكواليتي بتاعته في كل الريدز، مش في كل ريدز بقى، في ثلاث ارباع الريدز الكواليتي بتاعته من 34 ل 38. طيب الربع الاخير بقى هو البارز السوداء دي. الربع الاخير من اول 28 لغايه ال 34، ومن اول 38 لغايه ال 40. يعني ممكن نقول اول 10% من الريدز اول حرف فيهم الكواليتي بتاعته من 28 ل 34، واخر 10% من اول حرف في الريدز بتاعتي الكواليتي بتاعته من 38 ل 39. طيب يبقى الاسود هي حروف السيكونسز اخر 10%، اول 10% الكواليتي بتاعتهم ايه، والاصفر هو بقيه نسبه الريدز الكواليتي بتاعتها ايه. طيب الخط الاحمر ده بيمثل لي الميديان. ايه الميديان ده؟ الميديان ده هو لو خدنا كل الكواليتي بتاعت الريدز وعملنا لهم ورتبناهم في شكل تصاعدي، خدنا كل الكواليتيز بتاعت اول حرف في الريدز كلها ورتبناها تصاعدي وخدنا الرقم اللي في النص ده اسمه الميديان. طيب والخط الازرق ده النقطه الزرقاء دي عند كل بار اصفر، النقطه الزرقاء دي المين اللي هو المتوسط. فهنا عندنا مقياسين، مقياس المتوسط ومقياس الوسط. فالوسط يعني رقم فعلا موجود في نص الارقام لما تترتب، انما المتوسط هو رقم ممكن ما يبقاش موجود في الارقام، لان انا باخد الارقام كلها واقسمها على عددها يديني المتوسط، فده المتوسط. انما الميديان هو رقم فعلا موجود في النص بعد ما ارتب الارقام كلها. طيب يبقى احنا كده عرفنا نقرا البلوت ده بشكل واضح. فعشان كده من الاخر انا ببص عليه من بعيد، بشوف البلوت الصفرة دي بتبدأ فين وبتنتهي فين. كل ما كانت بدايتها ونهايتها في الريجن الصفراء او الخضراء فده انديكيتور كويس ان الريدز بتاعتي كده الكواليتي بتاعتها كويس. اول ما ينزل في الاحمر يبقى كده الريدز دي بتاعتي الكواليتي بتاعتها مش كويسه. طب البلوت ده بيقول ايه؟ بيقول لي ان من اول البار ده الاصفر اللي هو نزل عند الاحمر ده اللي هو ده بوزيشن بتاعه كام 23 سوري 21، يعني من اول البوزيشن 21 لغايه اخر ريد في الريدز كلها الكواليتي بتاعتهم مش حلوه.
طيب نعمل ايه؟ دي نفس نفس البلوت ده، بس ده لما شفت الكواليتي قبل ما اعمل عليها بروسيسنج. بعد ما عملت عليه بروسيسنج اللي هو التريمنج، ان انا قصيت الريدز اللي الكواليتي بتاعتها مش كويسه، فرجعت لي شويه ريدز بالشكل ده كده. الريزلت رجع لي، بس ايه الكواليتي بتاعتها احسن. البلوتس البارز الصفرا دي بقت كلها فين؟ في الريجن الخضراء. طيب خلاص احنا عرفنا اهو ده اكزامبل تاني، الريدز برضو مش كويسه. طيب ده كده نفس البار اللي احنا كنا شفناه نفس البلوت اللي احنا شفناه في التسعة بلوتس اللي احنا اتكلمنا عليهم قبل كده. فده بيقول لي ايه؟ بيقول لي الديستريبيوشن بتاع السيكونسز بالنسبه للكواليتي. فانا عندي هنا الكواليتي وعدد السيكونسز اللي عندها الكواليتي دي. فهنا انا عندي الجزء ده كده من 34 ل 38 كواليتي، فيهم كام؟ فيهم 160 ألف سيكونس واخدين الكواليتي اللي هي ايه؟ 37، و140 ألف سيكونس واخدين الكواليتي 36، و120 ألف سيكونس واخدين، وهكذا لغاية ما انزل هنا كده. يعني تقريبا كل السيكونسز واخدين الكواليتي من 30 لغاية 38. فده انديكيتور ان البلوت ده كويس، ان الريد بتاعتي دي كويس. انما لو جيت لنفس البلوت قبل ما اعمل عليه بروسيس، او لواحد او لاكسبيرمنت تانية خالص، اول ما قريتها لقيتها طلع لي بالشكل ده، هستنتج ايه؟ هستنتج ان انا عندي شويه ريدز الكواليتي بتاعتها عاليه. لان انا عندي عالي يعني ايه؟ اكتر من 20 الكواليتي كويس، اقل من 20 كواليتي كده مش كويس. فانا عندي قبل ال 20 عندي اهو شويه سيكونسز من اول 10000 وانا نازل، شويه سيكونسز كتير واخدين كواليتي اقل من 20. فاذا السلوت ده كده مش بيقول لي ان الريدز بتاعتي مش حلوه. طيب وده اكزامبلز اكتر عن اللي احنا كنا بنتكلم عليه. طيب الكواليتي دي اصلا ممكن تبقى يعني ايه السبب الرئيسي في انها تبقى مش حلوه؟ الاسباب دي كلها متعلقه بالتكنولوجي اللي انا بستخدمها عشان اقرا الريدز بتاعتي، عشان اقرا السيكونس بتاعي. فهي كلها بتبقى تكنولوجي اندبندنت، تكنولوجي ديبندنت، يعني بتعتمد على التكنولوجي اللي انا مختارها. في تكنولوجي نسبه الايرور فيها قليله، في تكنولوجي نسبه الايرور فيها اعلى شويه. طيب فاحنا ادي اكزامبل اهو، سيكونس فيها ايرور عالي، لما عملنا عليها فلترنج الريزلت بتاعتها كانت كويس. ده مثال تاني بيشرح برضو نفس الفكره، ان انا بقى زي المقص كده بقص الايه الريدز بتاعتي عند الحته اللي انا مش عايز تحتها. يعني كل جزء اللي تحت الاحمر ده كده انا هقصه بمقص. فالبروجرام بيعمل كده. طيب ايه التولز بقى اللي بتعمل لي الكلام اللي احنا كنا قاعدين بنتكلم عليه ده كله؟ طبعا في تولز كتيره، بس الكومن اللي الناس بتستخدمه ال ال طبعا يعني في تولز كتيره جدا يعني، بس الكومن اللي الناس بتستخدمهم هم الخمسه دول. فاست كيو سي، طبعا كل واحده محطوط اللينك بتاعها، ممكن تدخلوا تشوفوها وتنزلوها وتشتغلوا عليها كمان. في عندنا فاست كيو سي، البنسيك، فاست اكس تول كيت، او ان جي اس كيو سي تول كيت، او ان جي اس كيو سي بس في برنامج اسمه الجالاكسي. الجالاكسي ده شغال على النكست جنريشن سيكونسنج داتا. ومن ضمن طبعا النكست جنريشن سيكونسنج داتا اناليسيز ان انا بعمل كواليتي كنترول، فهو في التولز اللي جاهزه انها تعمل كواليتي كنترول، الكلام اللي احنا لسه قلنا بنتكلم عليه في البرنامج اللي اسمه جالاكسي ده. طبعا كل التولز دي فور فري، يعني كل واحد فري ان هو ينزلها ويشتغل عليها ويجرب اكزامبل زي ما احنا شفنا كده. طيب بعد ما انا عملت كواليتي كنترول واتاكدت ان الريدز بتاعتي كويسه وجاهزه ان انا اشتغل عليها، هعمل ايه؟ انا عايز اصلا اعمل ايه بالريدز دي؟ عايز احولها، عايز الزقهم جنب بعض كده
بحيث ان هم يرجعوا لي تاني السيكونس الكبير اللي هو الجينوم اللي انا كنت عايز اقراه. طيب هعمل كده ازاي؟ عندي طريقتين، يا اما اعمل حاجه اسمها assembly، يا اما اعمل حاجه اسمها mapping. ايه الفرق بين الاسمبلي او المابينج؟ الاسمبلي بيحاول يربط الريدز ببعض ما بينهم وما بين بعض. يعني ايه؟ يعني يبدا يشوف انهي ريد فيها حروف شبه ريد تانية، فهقول يبقى الريد دي كانت جزء من الريد دي، والزقهم في بعض. بعد كده اشوف فين الريد الثالثه اللي فيها حروف شبه واحده من الاثنين اللي اتلزقوا في بعض، وبعد كده الزقهم في بعض، وهكذا لغايه ما اعمل شريط طويل من الريدز ملزوقين في بعض عند الحتت المتشابهه ما بينهم. ده الاسمبلي. طب المابينج، المابينج من اسمه انا بعمل ماب. ماب يعني ايه؟ يعني عندي ريفرنس، حاجه انا ببص عليها وانا بلزق الريدز في بعض. يعني ايه الكلام ده؟ الريفرنس بيبقى جينوم شبه الجينوم معمول له سيكونسنج قبل كده، شبه الجينوم اللي انا بعمل له سيكونسنج دلوقتي، بستخدمه كمرجع ليا وانا بربط الريدز ببعض. فبعمل ايه؟ بقيت بدل ما كنت بربط الريدز ببعض بينهم وما بين بعض، لا بقيت بحط الريد على الريفرنس سيكونس الطويله اللي هي كانت جاهزه قبل كده، وابدا اشوف هتربط فين اللي شبهها في الريفرنس ده واحطها. وبعد كده امسك الريد اللي بعدها واشوف فين اللي شبهها في السيكونس دي واحطها، لغايه ما كلهم يربطوا في بعض بطريقه شبه الجينوم اللي هو شبه. يعني مش لازم يبقى الربط ده ربط بالظبط 100% كلهم شبه بعض، لا ممكن يبقى في حاجات، في حروف مش زيها بالظبط، بس البرنامج بيعتبرها ان هو ايه، ان الجينوم ده مش هو نفس الجينوم ده، فبيعتبر ان الريد دي ممكن يبقى ده المكان بتاعها لو هي ما حصلش تطابق بالظبط يعني. فطريقة المابينج او طريقة الاسمبلي دول طريقتين مختلفين. طيب فده كده شرح للمابينج بصورة ابسط. ان انا عندي الريفرنس سيكونس بتاعتي او الجينوم بتاعي فوق اهو، وانا عندي الريدز بتاعتي اهي، انا عندي هنا 9 ريدز، وعايز اعرف لما الزقهم في بعض هيبقوا شكلهم ايه. فهستخدم الريفرنس اللي فوق ده وابدا الزق كل ريدز في المكان اللي ايه اللي شبهه. افضل الزق بالشكل ده كده لغايه ما يرجع لي في الاخر ان انا عندي النتيجه هتبقى ان انا الزق الريدز دي تحت بعض واعمل سيكونس تانية بالشكل ده. طيب بعد ما بعمل assembly او mapping، انا كده عملت ايه؟ انا كده عملت alignment، يعني وحدت الريدز كلها في شكل ريد واحده. طيب عايز اعمل لها سيف، اعمل لها سيف في فورمات مختلف عن الفورمات اللي اتكلمنا عليها قبل كده. احنا اتكلمنا عن الفاست ايه، ده اللي بيبقى فيه السيكونس النهائي خالص، وبعد كده الفاست كيو اللي هو بيرجع لي من السيكونسر متقطع. عملت عليه كواليتي كنترول، طلع لي شويه البلس، وشفت وحكمت على الريد بتاعتي كويسه ولا لا، ولو مش كويسه هحاول اعالجها واكمل. بعد ما كملت عملت اسمبلي او مابينج وربطت الريدز ببعض، عايز اعمل لهم سيف في فايل. الفايل اللي هيتعمل فيهم سيف اسمه سام او بام. سام اختصاره سيكونس الاينمنت ماب. ده فورمات، فايل فورمات بنستخدمه، بيتحط فيه الريد بس وهي مربوطه ببعض، وهي مربوطه ببعض. طيب ايه البام ده بقى؟ هو نفس السام بالظبط، بس السام ده لو فتحته اعرف اقراه، البام لو فتحته ما اعرفش اقراه لان هو متخزن بطريقه اسمها باينري. فالباينري دي الكمبيوتر بس اللي يعرف يقراه. طيب بعد ما عملت كل ده وبقى معايا خلاص الريدز كلها في شكل واحد، في شكل سيكونس كبيره، عايز اعمل ايه؟ عايز اعمل لهم فيجواليزيشن، عايز اتفرج بقى على السيكونس اللي انا قاعد بجمع فيها طول المحاضره كده، اشوفها ازاي. فبعمل لها فيجواليزيشن. انا عندي برامج كتير اقدر اعمل بيها فيجواليزيشن للسيكونس بتاعتي. والفيجواليزيشن دي او البرامج دي بيبقى ليها كومون نيم، يعني اسم متعارف عليه، اسمهم جينوم براوزرز، يعني متصفح الجينوم، يعني كاني بتفرج على الجينوم. فالجينوم براوزرز دي
من اشهرها براوزر اسمه UCSC. براوزر مش زي الانترنت براوزر كده، لا، هو اسم البرنامج كده. فعندي من ضمنهم حاجه اسمها UCSC، ده مشهور قوي. وواحد تاني اسمه انسامبل، وفي واحد تالت اسمه جي براوز، وفي واحد برضو مشهور قوي اسمه 1000 جينومز براوزر، وفي واحد اخير. بس طبعا في حاجات تانية كتير، يعني دول الكومن يعني. واللي عندنا هنا الاخير اسمه انتجريتد جينومكس فيور IGV. اللي انا قلتهم قبل IGV ده، الاربعه اللي قبليهم دول بفتحهم من على النت، يعني بفتح نت، بفتح الموقع. UCSC ده اسم الموقع، انسامبل ده اسم الموقع. كلها مواقع بتخزن سيكونسز. فكل واحده منهم عامله كل موقع منهم عامل الفيجواليزيشن او البرنامج اللي بيعرض الجينوم بتاعه بالشكل اللي هو حابه. فكل واحده من دي بتعرض نفس المعلومات بنفس الشكل، بس كل واحده بطريقه مختلفه بالوان مختلفه كده. اخر واحد IGV ده برنامج انا بنزله عندي وبتفرج على الجينوم بطريقتي انا. IGV ده اللي كانوا عاملينه MIT. هم كانوا بيستخدموه عشان يعملوا ايه؟ يعرضوا هو طبعا فيور فيجوالايزر، بس ما بيعملش حاجه تاني. هو طبعا بيعمل ايه؟ بيعرض لي الالاينمنت بتاعت السيكونس. لو عملت الاينمنت تحت بلاست مثلا عايز اتفرج على نتيجه الالاينمنت، بيعرض لي الريزلت بتاعت المايكرو اري، بيعرض لي الجينوميك انوتيشن، يعني كل حته في الجينوم معناها ايه وفيها ايه. بلس طبعا الايه السيكونسز بتاعت النكست جنريشن سيكونسنج، اللي هي اصلا برضه سيكونس الاينمنت. ما هو الريدز لما اتربطت ببعض عملت سيكونس واحده، الرابطه دي اسمها الاينمنت. هما مربوطين ببعض ازاي؟ ده الالاينمنت. فده شكل IGV، انتجريتد جينوميك فيور. وعندي هنا كده ده شكل الريدز وهما مربوطين ببعض. لو تلاحظوا هنا اسم الملف دوت بام، اخر كلمه هي بام. يعني دول الريدز بشكل الباينري، بس انا وانا فاتحه في البرنامج اقدر اشوف، انما ما اقدرش افتح الملف، مش هفهم حاجه الا لما افتحه على البرنامج IGV ده. فانا عندي فوق هنا الكروموسوم اللي السيكونسز دي معمول لها الاينمنت عليه. فده كده كروموسوم رقم واحد مكتوب اهو في الهيومن جينوم. فالريجن دي كلها فيها السيكونس محطوطه بالريدز بالشكل ده كده، يعني كل حته جراي، كل حته رمادي بتمثل ريد واحده، يعني حته صغيره من السيكونس اللي راجع لي من السيكونس. فحته ولزقت عليها حته كمان وحته كمان، قعدت الزقهم في بعض لغايه ما شفت الشكل وهم ملزوقين في بعض بالشكل ده كده. لما عملت لهم كونكاتينيت، لما لزقتهم في بعض وطلعت سيكونس واحده، فهترجع لي بالشكل ده. طيب انا عايز اشوف بقى فين السيكونس الواحده. انا شايف كده الريد من بعيد، طب عايز اقرب واشوف السيكونس. فلو قربنا وعملنا زوم هيبقى بالشكل ده كده. يبقى عندي ادي الحته الرمادي اهي بس بشكل زوم. ادي الحته، كل حته وفوقيها الحرف بتاعها، كل حته وفوقيها الحرف بتاعها، خلاص ملزوقين في بعض خلاص. فانا عايز اعرف السيكونس الواحده اللي ملزوقه في بعض دي كانت عباره عن كام ريد. ادي مثلا الحته دي كده، الحته اللي احنا بنتفرج عليها دي فيها واحد، اتنين، تلاته، اربعه، خمسه، سته، سبعه، تمانيه، تسعه، عشره، 11، 12، 13 ريد. يعني في الحته اللي احنا شايفينها دي كده في 13 سيكونس صغننين مربوطين ببعض في شكل سيكونس طويله واحده، اللي هي اللي متلونه بالحروف دي. طيب احنا كده خدنا اوفر فيو عن ايه اللي ممكن نعمله في النكست جنريشن سيكونسنج، من اول الفورماتس لغايه الكواليتي كنترول. شكرا، اشوفكم في حلقه تانيه ان شاء الله.